السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبنا؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صلي وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. كل صلى على النبي كده وتعالوا نشوف هنعمل مع بعض ايه. انا معايا هنا كيلو لحمة غسلة طبعا ونقعاه، ومعايا رز بسمتي برضه غسلاه ونقعاه نص كيلو كده من الرز البسمتي، ومعايا لومي وقرفة خشب وورق لورا وحبهان، وكمان معايا ايه كبسة، بهارات كبسة، ومعايا كركم، ومعايا بهارات فراخ، ومعايا مرقة دجاج، ومعايا 7 بهارات. هتعملي ايه يا شوشو؟ تعالوا معايا كده واحنا هنعمل مع بعض ايه وهنشوف هنعمل ايه. وكمان معايا بصلة كبيرة كده بشرها في الكبة ومجهزاها معايا. جبت الحلة بتاعتي، حطيت فيها معلقة من السمنة البلدي كده، كبيرة أو صغيرة حسب ما هو اللي متوفر عندك. مش ما عندك سمنة بلدي عادي يا حبيبة قلبي، اللي متاح عندك اشتغلي بيه. وكمان معايا 3 مكعبات من الزبدة كده صغيرين، وشوية زيت كمان، كل ده في قلب الطاسة. وتعالوا نسيحهم كده مع بعض كده، وريحة السمنة البلدي بالزبدة كده تفوح معايا وتطلع معايا تخلي ريحة الشقة جميلة. هنا خلاص شغلنا البوتاجاز بتاعنا وبدأنا خلاص نسيح الزيت مع السمنة مع الزبدة كله كده. خلاص كده بدأ يفك معانا كده وياخد تسيحة. أنا هصفي اللحمة كده وأحطها في جنب تصفى معايا من المية بتاعتها، علشان هننزل بيها على طول على الزبدة بتاعتنا كده. تمام خلاص بدأت تفك معايا. علشان ما تتحرقش لازم أنزل باللحمة على طول، عشان احنا عارفين إن الزبدة ما بتحملش معايا درجة الحرارة وكده. خلاص انا كده جبت اللحمة بتاعتي مقطعاها كده مكعبات صغيرة، ما هياش كبيرة علشان ما تاخدش سوا معايا. وطبعا معايا حتتين من الدهنة كده برضو قطعتهم صغير قوي علشان يسيحوا معايا. منزل كده باللحمة كلها في قلب قاع الحلة تاخد لها صدمة كده. وطبعا المكعب اللي باخد صدمة معايا بقلبه كده كله علشان ياخد صدمة شديدة معايا بسرعة. هتعملي ايه برضو يا شوشو؟ مش عارفة برضو، خليكم معايا للآخر واحنا هنشوف هنعمل مع بعض ايه. معايا القرفة الخشب، ومعايا ورق لورا والحبهان واللومي. طبعا اللي حابب يحط اللومي كده معايا دلوقتي ماشي، مش حابة سيبي اللومي بعد كده وانتي بتفضي الرز روحي جاية حاطاه. تفضي الرز ازاي برضو؟ خليكي معايا للآخر وانت هتعرفوا احنا بنعمل ايه. كده اللحمة اخدت معايا صدمة كده، بقلبها على الجنب التاني طبعا عشان تاخد معايا صدمة وتستوى معايا على طول. طبعا انا مش عايزاها تنزل المية بتاعتها، علشان كده انا ايديا فيها باستمرار بقلبها على الاتجاهين. من هنا بقى حبايب قلبي اللي بينسوا يحطوا اللايك ويحطوا الاشتراك عشان يوصل لكم مني جديد فضلا ليس امرا. طبعا حبايب قلبي اللي مشرفيني من جوه مصر ومن خارج مصر، شرفتوني ونورتوني في قناتي المتواضعة قناة شوشو. هنا برضو مستمرين كده في التقليب، عمالين نقلب كده دايما. ايدك وعينك في الحاجة اللي انت بتعمليها عشان ما تتلسعش منك، وتكوني الحاجة عارفة انت بتعمليه. حتى لو الجنب برضو اللي اخد معايا صدمة برجع اقلبه تاني على الجنب التاني عشان ياخد معايا برضو نفس الصدمة اللي احنا قلنا عليها. شايفين هنا بسم الله ما شاء الله الزبدة كده مع السمنة مع الزيت كله تمام. جبت البصلة بتاعتي كده وهنزل عليها على اللحمة. البصلة برضو هفضل باستمرار كده هقلب في اللحمة وفي البصلة لدرجة ان البصلة خلاص تستوى معايا كويس جدا. انا عايزة البصلة تستوى كمان معايا كده مع اللحمة وهي بتتشوح مع بعضها كده. احط حاجة تانية؟ طبعا لا، احنا بنعمل كل حاجة كده بالتدريجا. اول حاجة اللحمة وبعد كده البصلة. تبدأ البصلة خلاص تستوى معايا كده وتغير لونها واللحمة تاخد لون تاني كده، هنبدأ نشوف هنعمل ايه تاني. هنا البصلة خلاص وصلت في نص السوا معايا. برضو ايديا مستمرة معاكم في التقليب علشان طبعا ما تتلسعش مني. هتجيبي ايه معايا كده؟ هجيب معايا نص معلقة سكر. ليه نص معلقة سكر مش ملح؟ نص معلقة سكر علشان تسوي معايا اللحمة على طول واللحمة ما تاخدش سوا معايا. نص المعلقة ديت ما تخافوش مش هتسكر معاكم اللحمة ولا حاجة، احنا كده كده لسه هنحط الملح بتاعنا والبهارات بتاعتنا، فكل حاجة هتبقى مظبوطة بإذن الله. حطيت نص معلقة سكر اللي هي لو انتي معلقة الشاي هتمليها، لو المعلقة الكبيرة طبعا هتاخدوا نص. بدأت كده الحاجات تستوي معانا كده كلها ازاي، وبدأ لون اللحمة كمان يتغير والبصلة كمان تتحمر معايا. جبت معايا البهارات اللي انا وريتها لكم، هاخد من كل حاجة حبة صغيرين حبة حبة كده، وأدي تشويحة للحمة بحيث ان اللحمة تاخد من الطعم اللي احنا بنحطه.
حطيت ايه، حطيت بهارات فراخ وحطيت مرقة دجاج وحطيت بهارات كبسة وكمان حطيت بهارات مندي معانا علشان تخليها كده سبايسي وحلو. من كل حاجة كده اخدت منها حبة وبقلبها كويس جدا كده معايا في اللحمة علشان بعد كده اجيب معايا كوبايتين مية مغلية وهنزل على اللحمة بتاعتي. كوبايتين مية ليه؟ طبعا علشان يسووا اللحمة بتاعتي قبل ما انزل معايا بالرز. انتوا هنا كده طبعا فهمتوا انا بعمل ايه. انا هنا بعمل كبسة سعودي يا حبايب قلبي. الكبسة السعودي لازم اسوي اللحمة ان كان الفراخ او اللحمة لازم نديلها تسوية كده. الفراخ او اللحمة تسويها وايه تكون جاهزة معاكي قبل ما تنزلي بالرز زي ما احنا متفقين. ان كان كبسة سعودي او ان كان مقلوبة لازم اي لحوم نسويها الاول. كده المية كوبايتين المية اللي احنا حطيناهم كده بدأوا خلاص يتشربوا معانا وينشفوا كده. شايفين انا عايزة الصوص اللي انا وصلت له ده. الريحة ديت كانت جميلة جدا. اللحمة خلاص كانت خلاص قربت تستوى معايا كده تمام السوا اللي انا عايزاه. وشايفين اللون بتاع اللحمة شكلها جميل ازاي. انا عايزة اوصل للدرجة دي. هقلبها كمان تقليبة كده وهرجع هزودها مية تاني. انا هنا بقولكوا خلاص بدأت تنشف معايا. هبدأ بقى اجيب المية بتاعتي تاني مية مغلية ما تكونش مية باردة طبعا علشان لازم تكون مية مغلية تساعد معايا في السوا على طول. جيب بقى كمية المية اللي انت هتحتاجيها للرز بتاعك. ان كانت عاملة كوباية رز يبقى عليها كوبايتين مية. عاملة كوبايتين رز يبقوا عليهم 4 كوبايات من المية. وطبعا تبع كمية الرز اللي عندك بتتشرب مية او لا. هنا تمام. انا كده بقلبها كله ببعضه وهجيب بقية البهارات اللي انا اخدت منها للحمة. هرجع افضي بقية البهارات دي كلها تاني بالكركم وكل حاجة كده هفضيها وتبدأ تغلي معايا كده. هننزل بالرز بتاعنا. نقلب البهارات دي كده كلها كويس جدا كده علشان تغلي معانا وريحتها تبقى جميلة كده وطالعة معايا. طبعا لو البهارات مكلكعة معايا انا بفككها كده علشان متبقاش مكلكعة معايا في قلب المية. جبت الملح بتاعي. طبعا اظبط بقى الملح بتاعي اللحمة تاخد لها غلوة كده بالبهارات بالملح. اعرف بقى الحدق بتاع المرقة معايا وبعد كده ننزل بالرز. طريقة سهلة وطريقة جميلة وكله في حلة واحدة وما بتبهدليش الدنيا جنب منك في المطبخ وبتلم كل حاجة في قلب حلة واحدة. هنا بقى خلاص بدأت يغلي معانا واشوف طعم المرقة معايا وصلت لفين كده طعمها حلو. هجيب الرز بتاعي بقى كده وانزل بيه. طبعا انا كنت غاسلة الرز بتاعي حطيته في المصفى كده يصفى معايا علشان ما يبقاش فيه مية من غسيل الرز وكده. هنا بقى خلاص فضيت الرز بتاعي على اللحمة مع المرقة بقلبها واشوف كمان هو هيحتاج معايا مية ولا ايه. قلبت كويس جدا معايا شوية زبيب واروح جاية كمان حطاهم كده علشان يستووا كمان مع الرز وهو بيستوي. اقلبه كويس جدا كده بقى وهسيبه بقى وهغطي عليه واسيبه اول ما يبدأ يغلي معايا هوريهولكوا وهو بيغلي. غطي بقى عليه. تعالوا بقى كده مع بعض نشوفه تاني وهو بيغلي. شايفين البقبقة اللي طالعة ديت والرز بدأ يغلي معايا واللحمة تغلي معايا. خلاص هبدأ بقى ان انا اخلي النار متوسطة علشان الحلة ما تتلسعش معايا من تحت. تعالى بقى نشوف كده بعد ما هدينا. بسم الله ما شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. شوية كبسة سعودي بسم الله ما شاء الله تستاهل بق الحبايب بألف هنا وصحة يا رب على اللي أكل منها. الرز كمان مفلفل. أنا كمان هسيبه هنا كمان قيمة 5 دقايق وبعد كده خلاص هطفي عليه. وتعالوا مع بعض نشوف بعد ما خلاص الرز بتاعنا استوى وكده كله تمام. وغدانا النهاردة سهل وخفيف وبسيط وكله في حلة واحدة زي ما احنا قلنا. ما كركبناش الدنيا كتير. تعالوا بقى كده بعد ما خلاص انا قلبته كده تقليبة 5 دقايق وهقلب الحلة ديت كده معاكم على اي صينية ويلا بينا نشوف الطعامة والحلاوة. فين بقى لايكاتكم الجميلة واشتراكاتكم الجميلة ومتنسونوش بقى في اللايك يا حبايب قلبي عشان يوصلكم مني كل جديد. يلا بينا بقى نقلب الحلة بتاعتنا ونشوف وصلت معانا لفين.
شايفين اللحمة؟ انا هوريكم اللحمة طبعا مستوية جدا جدا. هنا تعالوا كده نشوف معايا الزبيب كمان استوى معايا كده، وشكله جميل في الرز كده مع اللحمة والرز كده. بسم الله ما شاء الله. شايفين اللحمة هنا؟ تعالوا كده بقى نوريكم اللحمة هنا سايحة ونايحة ازاي ومستوية معايا سوا جامد. هنا شايفين هي بتهري كده ازاي، مش متحملة اصلا ان الواحد يمسكه. هنا بقى اقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه.